فهمتي؟ والله والله كل الناس تحبنا مع بعض. فعلا. بس انت ما تحبني. علي ظل حرام، لا اموت عليش. ها خلاص استهدي. أما أنا قديش تحبني؟ كل حاجة حلوة. قد اشتياقي، قد اشتياقي لكلمة ألو في الواتس. كيف حياتي في الواتس؟ انتوا أحلى شجرة في حياتي كلها، انتوا بستان الدنيا يا خبرة. يخرب بيتكم، أنا صرت أتكلم زيكم كلكم. حتى أنا أقدر. يقولوا لي لكنتك يمنية، قلت لهم ايوه حبايبي يمنا. طيب. وحتى أنا أقدر أتكلم من حق جدة، إذا أوصل لعند الخبرة. ما تعرف تتكلم جداوي؟ تعرف تتكلم جداوي؟ قول ايش بو دا؟ ايش بو دا؟ وي ايش بو دا؟ ايش بو دا؟ يا واد اندر من هناك لأديك بالباكورة. ها؟ يا واد اندر من هناك. قول. الموضوع هذا يشتي له تخزينة يا صاحب. بحشمة بحشمة. الموضوع هذا يحتاج له بحشمة. بديت الحين ما تركز لو